ادري منين، من هناك ما ادري منين. زين انا ما اعرف بالسياسة، بس اللي اعرفه احنا اللي ذنبنا شنو سويناه؟ ليش؟ زين اللي سويناه شنو؟ هذا راح حوالي 7 انهجمت بيوتنا. زين انا ناشد السيد الكاظم يقول انا طلع حق المواطن الفقير، خليه والله يشوف مكانه ويشوف مكان الحادث. زين ناشد الكاظم خلي تجي تشوفه. اجوا يجون شو اسمه صوروا ومشوا، وهاي مو اول مرة يجي يصور ويمشي. الفائدة شنو؟ الفائدة شنو؟ ماكو فائدة. انا اريد حق ذولا، ليش ما تثنين الحل؟ هذا دمهم شوفه. ما لحقنا عليها بالمستشفى، مضروبة براسه والاخرى بالمكان، والاطفال مقطعين تقطع، واحدة طفله هنا، واحدة هنا، واحدة فوق السطح. يعني هذا مو صاروخ، هذا انتقام. زين وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ما اقدر اقول اكثر اللي بالسجن شنو صار؟ اخويا اللي مخبر سري صار له نايم بالسجن، صار له تقريبا 10 سنوات، اي ما قارب 15 سنة. علي مخبر سري؟ اي مخبر سري، مخبر سري. ها؟ هو مخبر سري وعلي مخبر سري؟ لا علي مخبر سري. اي اي علي مخبر سري. ونايم صار له شو اسمه، شنو ذنبه؟ دفعنا فلوس وقع من الحديدة وهاي فوق الضيم النوب، احنا امهاتنا تروح وجهلنا. حصيله النهائية صالح. زين؟ حصيله نهائية حصيله 7 6 وواحد مختار قالوا.